السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو جديد اللي غادي نفصل معكم فيه قفيطين ديال بنيه ما بين 6 سنوات 7 سنوات. اذا ما طولش عليكم، كناخذ الثوب كنطويوه على 4 كيف ما راكم كتشوفوا، وكنبدا كنوضع في القياسات ديالي. بالنسبة للكتاف فعندها 34 على 2 تعطيني 17، donc 17 سنتيم. غادي نهبط ب2 سنتيم وغندير فتحة العنق، غندير فيها 6.5. غادي ناخد غنربط ما بين فتحة العنق وغادي نهبط هنايا ب2 سنتيم باش كندير دورة العنق من الخلف، وكنلاقي النقط ديال من الكتاف مع العنق. كنزل هنايا الدورة ديال اولا التركيز، كنزل ب 17 سنتيمتر، كنشوف المنتصف، كنحدد المنتصف باش كندخل ب1 سنتيمتر في المنتصف اولا نصف سنتيمتر. البنية صغيرة ندخل غير بالنصف، نصف سنتيمتر، ومن بعد كندير الدورة ديالي. donc الدورة حنايا حتى كنحدو الدورة ديال الصدر، انا درتها قبل، المهم راه غتجيني هي هذيك. المهم عندي في الدورة ديال الصدر كاملة 74، غادي نتني المتر على 4، غادي تعطيني 19 سنتيم، هو الربع ديال دوره او العرض ديال الصدر. هنا 19، كنزيد 1 سنتيمتر. مباشرة غنمشي للقياس، غادي نعبر الطول ديالي وغادي نقاد الثوب ديالي من التحت. donc هادي راه التفصيل ديال هاد القفطان جد جد سهل، يعني ما تحتاجي لا دوره حزام لا دوره ديال الارداف، كتحتاجي غير القياس ديال الصدر. المهم هنايا حاولت نقاد الثوب ديالي من التحت وغادي نطلع في الجنب واحد 2 سنتيمتر باش ما كتجينيش القفطان طايح من الجناب، نازل من الجناب، تقريبا شي 2 سنتيمتر. ومن بعد غادي ناخذ هذيك النقطة من تما وغنديها حتى لعند العرض ولا اللي حددت فيه العرض ديال الصدر. donc كنسير بخط مستقيم، voilà كيف ما راكم تشوفوا. ودابا غادي نقطع الثوب ديالي، نقاد الثوب ومن بعد نقطع. voilà شفتوا عند الصدر، وغادي ننزل مباشرة حتى للجلال لتحت. voilà من بعد ما كملت راني غادي حيدت، المهم الصورة كانت وقفات، راني حيدت الضوفه ديال الخلف. ودابا هذه ديال الامام، هذه فيها فقط الامام، غادي نصايب فيها الدورة ديال العنق تاع الامام. انا نزلت هنايا ب 8 سنتيمتر، وتقدروا ديروا قل تقدروا ديروا اكثر، المهم على حساب الدورة قداش بغيتوها تكون. donc انا غنقطع الدورة ديال العنق ديالي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. كنمشي للدورة ديال التركيز، كندخل بنصف سنتيمتر وغادي نقطع. ودابا مشيت باش نحدد الكمام ديولي. اذا دابا ساليت من التفصيل ديال الطوبه الامامية والطوبه الخلفية. دابا مشينا للتفصيل ديال الكم. donc انا كنت خدمت غير بواحد الطرف ديال الثوب، فكنحاول نخرج منه الكمام. درت هنايا شي 21. انا غنعاود نشوف معكم العبارات، غنعاود نوريكم العبارات. كنا المتر مبغاش تخدم ليا مزيان، خدمت بالمسطره باش يمشي الخط مقاد. لا هانتو درت شي 21، قسمتها على جوج ومن بعد. وقسمت كل نصف، قسمته على النصف. فغنطلع ب1 سنتيمتر وغادي ننزل ب1 سنتيمتر. وبالنسبة للطول ديالكم راه كيبقى اختياري، بغيتيها هابطة لتحت، بغيتيها غير 3/4، بغيتي نص. المهم هاد الطول هانتو درت 20 في العرض وفي الطول يبان لكم القياس ديال درت فيه 42. donc الطول درت فيه 42 وهنايا درت 14 في راس ديال الكم. وهذا شكل القفطان ديالنا من بعد ما خيطتو. donc حاولت خيطو غير بالقيطان ونبتو بحجيرات كيف ما راكم تشوفوا. نبتو في الكمام في الصدر وصيبت له الحزام، الحزام حتى هو نبتو. ايوا نتمنى يكون الموديل عجبكم.